كما وردت في المسند للإمام أحمد بن حنبل. بودي أن المشاهد الكريم هذا المسند أحمد بن حنبل لأنه قد حققه شعيب العلامة شعيب الأرناؤوط، وهذا بتحقيق حمزة أحمد الزين. المسند للإمام أحمد بن محمد بن حنبل شرحه وصنع فهارسه حمزة أحمد الزين، دار الحديث القاهرة، المجلد 16 صفحة 28. هذا الحديث تحت الرقم 21470. بودي أن المشاهد الكريم يلتفت الرواية عن زيد بن ثابت قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله: إني تارك فيكم خليفتين. إلا أن هذا النص يقول: إني تارك فيكم خليفتين، كتاب الله حبل ممدود بين السماء والأرض أو ما بين السماء إلى الأرض، وعترتي أهل بيتي، وإنهما لن يتفرقا حتى يرد علي الحوض. يقول محقق الكتاب وشارح وواضع الفهارس، يقول: إسناده حسن، إسناده مقبول وليس إسناده